السلام عليكم. تعتبر ظاهرة الشخير من الظواهر التي يعاني منها كثير من الناس، وهي مشكلة تزعج المحيطين بالشخص الذي يعاني منها أكثر مما ينزعج هو، مما يعرضه للحرج، خصوصا أنه يقوم بهذا الأمر دون وعيه وغير قادر على التحكم في هذه المشكلة. ويحدث الشخير لأسباب مختلفة في الجسم، كالجيوب الأنفية وحساسية الأنف والحنجرة أمام المشروبات الباردة وبعض أمراض البلعوم واللوزتين. كما تعتبر السمنة الزائدة أحد أسبابه، بالإضافة إلى أسباب أخرى تتمثل في طريقة النوم الخاطئة والتعب والإرهاق، مما يعيق من عملية التنفس ودخول الهواء إلى الرئتين بالشكل اللازم. ويمكن علاج هذه المشكلة بزيت الزيتون، والذي يعتبر من المضادات القوية والفعالة لعلاج الالتهابات. لذلك فهو يعالج مشكلة الشخير عن طريق القضاء على الالتهابات المتكونة في مجرى التنفس، كما يعمل على توسيعه فيعطي مجالا لدخول الأكسجين وخروج ثاني أكسيد الكربون بشكل أسهل، وذلك عن طريق شرب 4 معالق من الزيت الدافئ مع تطبيق هذه الطريقة مرة واحدة أسبوعيا. كما يمكن علاج هذه المشكلة ببعض الأعشاب، والتي من أهمها الكركم، ويعد واحدا من أكثر الأعشاب أهمية لعلاج العديد من الأمراض، كما أنه يعالج التهابات الأنف والشخير، وذلك لاحتوائه على مضادات حيوية مطهرة، كما أنه يسكن الآلام ويخفف من نسبة الشخير أثناء النوم. الثوم، فبالإضافة إلى فوائده الهائلة والمتمثلة في تخليص الجسم من السموم والجراثيم بأنواعها المختلفة، فهو أيضا يستعمل كعلاج للشخير عن طريق تناول فص من الثوم في الصباح قبل أكل أي شيء، فيساعد ذلك على التنفس بشكل أفضل ويخلصنا من الشخير نهائيا. وهو أيضا يعتبر بمثابة علاج للجيوب الأنفية، والتي تعتبر سببا رئيسيا من أسباب الشخير. البابونج، ويستخدم لعلاج العديد من الأمراض ونزلات البرد، فلا تقتصر فوائده على ذلك، فهو يساعد على التخلص من الشخير، وذلك عن طريق توسيع الممرات التنفسية التي يدخل الهواء منها للرئتين، ويكون ذلك عن طريق غلي أوراقه وشربه 2 مرات في اليوم لمدة أسبوع كامل. الحبهان، أو ما يعرف بالهيل، ويعتبر مضادا قويا ومطهرا فعالا للالتهابات، كما أنه يساعد على تقوية جهاز المناعة، مما يعطي فرصة للتنفس بطريقة سليمة، وبالتالي يمنع حدوث الشخير. ويكون ذلك بوضع الحبهان في كوب من الحليب وشربه، وتكرر هذه الوصفة لمدة 3 أيام متتالية. والسلام عليكم.